بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. لازلنا مع السلسلة المباركة، سلسلة المولد النبوي الشريف. وقد ذكرنا في الحصتين السابقتين نسب رسول الله صلى الله عليه وسلم الشريف، ونعيده إن شاء الله تعالى للفائدة وللعلم. فهو أشرف خلق الله، وأزكى خلق الله، وأطهر خلق الله، وأحب الخلق إلى الله عليه الصلاة والسلام. قال الأمور اللي كانت فايته الأنبياء عليهم السلام كلها حاز عليها، ويعني أصبحت ملكا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. الكلام الله عز وجل، وكلم الله موسى تكليما عليه السلام، كان فايته الكلام، وكلمه الله عز وجل ليلة المعراج. الخلة كانت عند إبراهيم عليه السلام، أبوه إبراهيم عليه السلام أبو الحنفاء أبو الموحدين، وصارت أيضا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر ولكن صاحبكم خليل. الشكر عبدا شكورا كانت عند نوح عليه السلام، إنه كان عبدا شكورا عليه الصلاة والسلام. نوح عليه السلام قيل هو أول الرسل، علاش كتلقى ديما إنا أرسلنا نوحا عليه السلام، ديما كتلقى قيل هو أول الرسل، قيل هو إدريس عليه السلام. في الحديث كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم حتى تتفطر قدماه، فلما سئل عن ذلك كيف تفعل ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت قد غفر الله لك ما تقضي من ذلك؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا؟ فهو عبد شكور. أما الوسيلة، سأل الله الوسيلة فإن لا تبغي لعبدك، هو ديالو الوسيلة، اللهم رب هذه الدعوة التامة وآت محمدا الوسيلة، مقام عالي لمن؟ لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو عليه الصلاة والسلام محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. ذكرنا في الدرس السابق أن النسب حتى العدنان متفق عليه بين العلم.
لا خلاف كما قال ابن كثير رحمه الله لا خلاف في العلماء فجميع القبائل عرب الحجاز ينتهون إلى هذا النسب الشريف. والخلاف كين بين عدنان وإسماعيل عليه السلام. وذكرنا حديثا ضعيفا على كل حال الإشارة مزيان نذكروا الحديث ولكن نعطوا يعني الصفة ديالو باش ما نكونوش نخلطوا الصحيح والحسن والضعيف. ذكرنا حديثا ضعيفا حول يعني هذا النسب الشريف، ولكن ذكر يعني العلماء له شواهد أخرى. من ذلك قال ابن كثير رحمه الله قوله عليه الصلاة والسلام خرجت من نكاح لا من سفاح. خرجت من نكاح لا من سفاح. قال عبد الرزاق الصنعاني صاحب مصنف 211 قال أخبرنا ابن عيينة الإمام 198 عن جعفر بن محمد عن أبيه أبي جعفر الباقر 115 من التابعين. وهذا من ذوك يعني من ال 12 التي يعتد بهم الشيعة وهم براء الناس القدام يعني بريئين مما يفعله الشيعة الخبثاء ومن اعتقادهم في النبوة وفي علي بن أبي طالب وفي الصحابة الكرام. هذا كله الناس ما كيقولوش به، الناس هذولين كانوا الحق الباقر والصادق الأولين. خلاص الحسن والحسين اللي كانوا يجنون أبا بكر وعمر، خلاص علي بن أبي طالب رضي الله عنه. سأله ابنه محمد بن الحنفية مش عارف الشيعة ما لا كتب لا يعني أسانيد لا تحج أكذب يدعم. بل قال العلماء كما صنعنا إن شاء الله تعالى في المحاضرة اللي نديروا على الشيعة الخبثاء اللي مع كامل الأسف بدأوا ينتشرون في العالم انتشار مخيف، ينتشرون انتشارا مخيفا. ولو أسنرك بين المطرقة والسندان بين الشيعة واليهود. اليهود من جهة علينا عين الله والشيعة من جهة ينتشرون بسرعة يعني كذا من النمل وكيغروا الناس باش مجي اللي يغروا الناس يقول يهود هذا يهود، ولكن الشيعة يغروك بالعمائم وباللحى وقال الله وربما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتخرج انت. اما اليهودي ما يقول شيء، اليهودي ما يستدل بالقران والسنه فهذا مش هنا بيكين الخطر المخيف ديال الشيعة. كذلك خطرهم في كاين في التقيه، راه يسمعك راه سني، الا يسمعك يقول انا سني راه شيعي خبيث. علاش؟ ما يبينش لك المذهب ديالو، حيت كيقول لهم فين ما تجلسوا سيروا مع التيار. الاختيار اللي جالسين الفساق والفاسق بحالهم، جالسين السنيين انت معاهم سني، جالسين ما عرفت شنو يعني الماتوريد فين ما جلسوا سير معاهم. وهذه من العقائد ديالهم والاصول ديالهم يتقي الله فيها. الشيعة شدنا على هذا الامام ابو جعفر الباقر 115 من التابعين. قال في قوله تعالى لقد جاءكم رسول من انفسكم، والله عز وجل في سورة التوبة قال لم يصبه شيء من ولادة الجاهلية. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح. قال العلماء وهذا مرسل جيد، حديث مرسل جيد. علاش مرسل؟ ما كاينش يعني هذا مقطوع ماشي غير مرسل، هذا مقطوع ماشي منقطع. كاين فرق بين المقطوع والمنقطع. المرسل هو اللي كيقول التابعي مباشرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا ما يذكر الصحابي، والمقطوع هو اللي يتكلم فيه التابعي وما يجبد الصحابي على كل حال. وهذه المراسيل يعني كيتبع العلماء وكيشوفوا الحالة ديالها، قد تكون ضعيفة وقد تكون غير ذلك. وكيستدل العلماء مرسل الصحابي، معنى مرسل الصحابي أين الصحابي وخا ما يسمعش مباشرة من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الصحابي خذ لي يقول لي عبد الله بن عباس، عبد الله بن عباس الحاجة كلها تسمعها من النبي صلى الله عليه وسلم. لا كان صغير باقي عبد كيحكي لنا شي أمور وقعت في البيعة النبوية، كي كانوا ما كانش
هو النبي صلى الله عليه وسلم خلاها يلا انا تحسينها، يعني ما غيتزاد تقريبا حتى حيث 10 سنين وزيد 3 تقريبا 13 سنه، يعني ما غيتزاد تقريبا حتى السنه السابعه ل100 تقريبا، السابعه ولا 10 تقريبا ل100. اذا امور كثيره وقعات في البعثه ديال النبي صلى الله عليه وسلم ايام ديك 10 سنين كامله، وكيحكيها واحد بن عباس اللي جاب داك الشيء من الصحابه الكرام اللي كبر منهم يحضروا داك الشيء. عائشه رضي الله عنها صغيره مثلا متزوجها في مكه عندها 8 سنين، قيل 6 سنوات، وبنى بها في المدينه وهي عندها 9 سنوات. اذا 6 سنين ديك الساعه من اللي عقد عليها يعني وقبل 6 سنين فين، وكتحكي المسائل ديال الوحي اللي جاء الحق. كانت حاضره هي، كانت حاضره ملي جاء الملك، كانت خديجه اللي كانت رضي الله عنها، ولكن كتقول قال النبي صلى الله عليه وسلم كذا كذا كذا. علاش؟ هذاك اسمه مرسل بالنسبه لهذاك الشيء من الصحابه الكرام وغيرهم. انس بن مالك رضي الله عنه عدد الامور لما شاف النبي صلى الله عليه وسلم محتل المدينه، كان عنده 10 سنين ديك الساعه، ايوا قبل فين كان؟ هذا كله اسمه مراسيل الصحابه الكرام، وهذه المراسيل صحيحه بلا منازع مقبوله ان شاء الله تعالى. فقلنا في هذه الاحاديث التي ذكرنا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: خرجت من نكاح ولم اخرج من سفاح. وكما نقول دائما اصلا نفرقوا بين العقيده ديال هاد الناس جدود وبين المعامله، يعني الزواج ديالهم زواج نقي، نطفه نقيه طاهره، كاينش الزنا وكاينش الفاحشه وكاينش السفاح. ما نخلطوش العقيده مع الزواج. الكفر كاين نعم، وكذا لا يطعن في نسب النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يطعن في الولاده ديالو، في النطفه الطاهره التي بدات من عهد ادم عليه السلام الى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذكر محمد بن سعد رحمه الله بسنده الى الزهري عن عروه بن الزبير عن عائشه رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولدت من نكاح غير سفاح. ثم اورد ابن عساكر رحمه الله 571 من حديث ابي عاصم عن شبيب عن عكرمه عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وتقلبك في الساجدين، قال: من نبي الى نبي حتى اخرجت نبيا. في قوله تعالى: وتقلبك في الساجدين، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نبي الى نبي حتى اخرجت نبيا. من نبي من ادم عليه السلام نبي، ابراهيم نبي عليه السلام، اسماعيل عليه السلام، من نبي الى نبي حتى اخرجت نبيا. اذا هذا النسب الشريف كاين جدوده لناس عاديين، وكاين الانبياء في النسب ديال الانبياء عليه الصلاه والسلام. وعليه الصلاه والسلام. وهذا الحديث ايضا رواه عطاء، ورواه عن عطاء 114 عطاء بن ابي رباح. وقال محمد بن سعد ايضا: اخبرنا هشام بن محمد الكلبي عن ابيه قال: كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 فما وجدت فيهن سفاحا ولا شيئا مما كان من امر الجاهليه. يعني تبعت الامهات ديالهم حمو جداهم هذا وجدات جداهم غضب. علاش كتسمع اباؤكم وامهاتكم لا تدرون ايهم مسلوخ اباؤكم با وجدكم طرطعها اباؤكم. هذا شحال نقول عندنا 18، لكن الاب ديالك وجدك كتسمع اباؤكم، امهاتكم موت وجدك. قال هذا الامام: كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 من عندنا طالع، حسبت 500
ما وجدت شيئا مما كان من أمر الجاهلية. والجاهلية كانت كلها منكر، في الزنا، في الشرك، في الحروب، الله عافينا بشتى أنواعها. ولكن شيء ما أصاب النطفة الشريفة، نطفة النبي صلى الله عليه وسلم، يعطتنا النبي صلى الله عليه وسلم. هذا من حفظ الله عز وجل لنبيه عليه السلام، ومن اصطناعه لنفسه واصطناعته لنفسه. الله عز وجل يصطنع الأنبياء لنفسه ويختارهم ويجتبيهم ويهيئهم بهذا الأمر العظيم من النبوة والرسالة. إن الله اصطفى آدم اصطفاء، اجتباء، اختيار. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. الناس المختارون، الأنبياء الرسل اللي اصطفاهم الله تعالى، ماشي جاء عبثا، ماشي مقصود. الله عز وجل علاش حيت هذا حجة على الخلق، الرسل المبشرين والمنذرين لئلا يكون الناس على الله حجة بعد الرسل. حجة على الخلق سيكونوا أطهر الناس وأزكى الناس وأفضل الناس وأجمل الناس وأشجع الناس وأصدق الناس وأأمن الناس وأبلغ الناس وأفصح الناس. أنبياء ماذا اختارهم الله تعالى؟ قمة في كل شيء عليه الصلاة والسلام، وعلى رأسهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعند البخاري رحمه الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه. بعثت من خير قرون بني آدم، أحسن قرن عن هذوما ناس ديولي، أحسن كيكونوا ما أحسن الناس، أحسن قرن يكونوا فيه الناس ديولي من جدودي. بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا، كاع القرون. ولهذا أيضا عد تقرن ديالو خير قرني، خير الناس قرني اللي هو فيه. بل عد الصحابة أيضا من خير الناس، حيث جاءوا في القرن ديال النبي صلى الله عليه وسلم قرنا فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه. وتقريبا القرن السابع ميلادي تقريبا. وعند مسلم رحمه الله من حديث الأوزاعي إمام الشام 157 عن شداد أبي عمار عن واثلة بن أسقع رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من بني إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم عليه الصلاة والسلام. شوف سبحان الله اللي كان في حوار الحفاظ الدروس كثروا عن الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الفضائل ديال هذه الدروس الطيبة المباركة نكثروا من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا عند مسلم رحمه الله في حديث واثلة بن أسقع رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل. إبراهيم عليه السلام شحال ولد عنده؟ إسماعيل وإسحاق. جوج. إسحاق. إسحاق. اصطفى إسماعيل عليه السلام الذبيح، ولهذا إسماعيل أبو العرب، وإسحاق بني إسرائيل أبو اليهود المساخط. احنا ولد عم، احنا ولد عم، العرب مع بني إسرائيل ولد عم. ولكن هو شوف حالته كي دايره، وحنا الحمد لله مشكور مسلمين. إسحاق نبي رسول مسلم، جميع الأنبياء مسلمين. من أبو الأنبياء أبو الحنفاء ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصراني ولكن كان حنيفا مسلما. ولدنا مسلمين إسماعيل وإسحاق. وإسحاق شنو دينا؟ يعقوب عليه السلام. ويعقوب شنو دينا؟ يوسف
يوسف عليه السلام. الكريم ابن الكريم ابن الكريم، نبي الله بنبي الله ابن خليل الله، الكريم الكريم. السلام عليكم. أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس. إذن عند مسلم رحمه الله من حديث واثرة بن إسقاع رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل عليه السلام، واصطفى من بني إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، اللي هو ابن النضر ابن كنانة على قول، وقول هو فهر ابن النضر، كي اللي قال فهر وكي اللي قال النضر، ولكن مال العلماء ومال ابن كثير رحمه الله إلى أنه النضر بن كنانة هو قريش. واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. وروى الإمام أحمد رحمه الله من حديث عباس رضي الله عنه قال: بلغه صلى الله عليه وسلم بعض ما يقول الناس مرفوع في نسبه، فصعد المنبر فقال: من أنا؟ قالوا: أنت رسول الله. قال: أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، إن الله خلق الخلق فجعلني في خير خلقه، وجعلهم فرقتين فجعلني في خير فرقة، وخلق القبائل فجعلني في خير قبيلة، وجعلهم بيوتا فجعلني في خيرهم بيتا، فأنا خيركم بيتا وخيركم نفسا، صلوات الله وسلامه عليه دائما أبدا إلى يوم الدين. تكيسوا الناس في المجالس كيف يتدخلوا في الأنساب ولا، فربما فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فصعد المنبر، كيف يصعد المنبر مع الناس وينادي: الصلاة جامعة. يقول بلال نادي بالصلاة عشان يجمعوا الناس. فصعد المنبر قال: من أنا؟ قالوا: أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، إن الله خلق الخلق فجعلني في خير خلقه نهار الأول، وجعلهم فرقتين قسموا على جوج، فجعلني في خير فرقة، وخلق القبائل، اللي كانوا الناس فرقين ويديروا قبائل ويديروا قبائل، وخلق القبائل فجعلني في خير قبيلة، ثم القبيلة فيها البيوت وجعلهم بيوتا فجعل في خير بيتا، فأنا خيركم بيتا وخيركم نفسا عليه الصلاة والسلام. وعند يعقوب بن سفيان من حديث عباس بن عبد المطلب أيضا رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إن قريشا إذا التقوا لقي بعضهم بعضا بالبشاشة، وإذا لقونا بوجوه لا نعرفها. فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم غضبا شديدا، ثم قال: والذي نفس محمد بيده صلى الله عليه وسلم لا يدخل قلب رجل الإيمان حتى يحبكم لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. فقلت: يا رسول الله، إن قريشا جلسوا فتذاكروا أحسابهم فجعلوا مثلك كمثل نخلة في كبوة من أرض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يوم خلق الخلق جعلني في خيرهم، ثم لما فرقهم قبائل جعلني في خيرهم قبيلة، ثم حين جعل البيوت جعلني في غير بيوتهم، فأنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا. قال هذا الحديث.
كيفاش قريش ملي كيتلاقوا مع بعضياتهم بالبشاشه وضاحكين مع بعضياتهم، وحنا ملي كيتلاقوا معنا بنو هاشم يغوشوا ولا. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفس محمد بيده يقسم عليه الصلاه والسلام ما يحتاج النبي صلى الله عليه وسلم يقسم وصادق، ولكن التاكيد لا يدخل قلب رجل الايمان حتى يحبكم لله ورسوله، اي آل البيت. ما يمكن الانسان يكون مؤمن حتى يحب آل البيت ويشرفهم رضوان الله عليهم. فقلت يا رسول الله إن قريشا جلسوا فتذاكروا أحسابهم، أنت منين أنت كذا وأنت كذا وأنت شكون وأنت حساب ديالهم، جعلهم مثلك كمثل نخلة في كبوت من الأرض. هذه شي حاجة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يوم خلق الخلق جعلني في خيرهم، ثم لما فرقهم قبائل جعلني في خيرهم قبيلة، ثم حين جعل البيوت جعلني في خير بيوتهم، أنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا عليه الصلاة والسلام. وروى الحاكم أو ثبت بالصحيح عفوا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. روى الحاكم 405 والبيهقي 458 من حديث عائشة رضي الله عنها بسندهما. هذا نقول نختصر الأسانيد. الأسانيد هي من خصائص هذه الأمة، لكن نختصروا على الناس باش ما يوقعش ملل. أما الأسانيد باش نستطرد الأخبار الصحيحة من أمة السند، والإسناد من الدين كما قال العلماء، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. فالإسناد يضبط لهم المسائل ويضبط لهم الأقوال. كذابة فضحوا، والوضاعة فضحوا، والمبتدعة فضحوا بالأساليب. شكون قال لي كذا؟ فلان خلوا عرفنا فينا هو. شكون قال لي كذا؟ الأسانيد وضعت الأمور. كنا يبغي يقول الإنسان شي حاجة بدا يخمم. لا يفضحوني. شي مرة قال الإمام أحمد رحمه الله وهو مع إسحاق. وقال شي قصاص القصاصون كان فيهم شويه ديال الكذب، يكذبوا علاش؟ بس زعما يوعظوا باش يقول القول ديال الناس ولا التبكير، واخا تكون شي حاجه ما كايناش هذه هنا وهذه هنا وهذه كطير هنا وهذه غير ما كيدعش. وقال ذاك القصاص قال يقول حدثنا احمد راه جالس رحمه الله، احمد واسحاق ما كاينش كيتفقوا، اسحاق الراهويه يا احمد كانوا اقران، كانوا كلهم شيوخ ديال البخاري رحمه الله. واش اسحاق شاف احمد شاف اسحاق حدثنا احمد قال له واش فين حدثوا حدثنا احمد قال لي سالوا شو عنده قال لي كيفاش تقول حدثنا احمد وانا احمد ايش احمد اشتكى وديري قال لي كان احمد واحد كان احمد واحد حدثنا احمد حدثنا اقول احمد الناس غادي حديث هذا احمد رحمه الله امام كبير غادي يقول احمد راه تاع بحال عندك تزكيه كيزكيو واحد احمد ولا اسحاق ولا واحد البخاري ولا ائمه باش يدوز هذيك الكلمات ديالو شربات الماء قال حدثنا احمد جالس جاو غيصليو تما اجي الشيطان يشكون احمد هذا قال احمد واحد قال هذا اللي كاين كاين احمد اخر احمد قلنا روى الحاكم رحمه الله صاحب المستدرك والبيهقي صاحب السنن عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي جبريل عليه السلام قلبت الأرض من مشارقها ومغاربها فلم أجد رجلا أفضل من محمد صلى الله عليه وسلم وقلبت الأرض مشارقها ومغاربها فلم أجد بني أبي أفضل من بني هاشم. وهذا الحديث كلها قال العلماء كلها ترجع إلى حديث الوالدة لأسقع يذكرنا قبل قليل إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل وهكذا الحديث. المهم أن
النبي صلى الله عليه وسلم يعني خير الناس ومن خير البيوت ومن خير القبائل ومن خير الخلق عليه الصلاة والسلام. قال قاضي عياض رحمه الله، النبي جابنا هنا جميل ابن كثير رحمه الله، قال قاضي عياض المغربي هذا من 7 رجال، من 7 رجال وكي إمام 344 في كتابه الشفاء، عنده واحد كتاب عظيم الشفاء في أخلاق المصطفى عليه الصلاة والسلام. قال: وأما أحمد الذي أتى في الكتب وبشرت به الأنبياء فمنع الله بحكمته أن يسمى به أحد غيره ولا يدعى به مدعو قبله. سبحان الله، اسم أحمد. قال: أما اسم أحمد اللي جاء في الكتب كما في التوراة، قال عيسى ومبشر برسول ياتي من بعد اسمه أحمد، بشر به عيسى عليه السلام، بشر به الأنبياء قبله الاسم هذا. قال: من حكمة الله عز وجل ما تسمى بها واحد هو بوحده اللي كاين في التاريخ. من حكمته سبحانه قال لك ما تسمى به حتى شي واحد ولم يدعى به غيره. علاش؟ رحمه الله، حتى لا يدخل لبس على ضعيف القلب أو شكه بشك. هذا أحمد، هذا أحمد، فين هو الصحيح؟ فين هو اللي كيقول الحق؟ لا، قاسم وحده، أحمد واحد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذلك محمد، اسم محمد لم يسمى به أحد من العرب ولا غيرهم إلى أن شاع قبل وجوده وميلاده أن نبيا يبعث اسمه محمد عليه الصلاة والسلام. تو في التاريخ هذاك حتى شي واحد ما مسميه محمد. أحمد ما غتبقى أحمد خلاص، مازال هذا غيسميوه، ولكن متى حتى غيبدا شي خبر ديال الرهبان وديال الأحبار ديال اليهود في الكتب ديالهم أن نبي آخر الزمان اسمه محمد عليه الصلاة والسلام، عاد غيوليو الناس يسميو تيمنا وربما يكون هو ولد محمد. غيوليو الناس كيسميو ولادهم محمد، عسى الله يكون هذاك هو النبي، ولكن كاع اللي غيتسماو تاع فيهم نبي كما شاء. فاسم محمد امتى غيبدا يسميوه به الناس؟ حتى شاع الخبر، انتشر الخبر بالجزيرة أن نبي آخر الزمان اسمه محمد. فسمى قوم قليل من العرب أبناءهم بذلك رجاء أن يكون أحدهم هو. لا سماه محمد يترجاو يكون ولده هو النبي، يداش عنده يكون ولده نبي. والله أعلم حيث يجعل رسالاته سبحانه وتعالى. ثم ذكرنا هذوك الأسماء معدودين مع 6 ولا 7. شكون هما؟ محمد بن أحيحة بن الجلاح الأوسي، ومحمد بن سلمة الأنصاري، ومحمد بن البراء الكندي، ومحمد بن سفيان بن مجاشع، ومحمد بن حمران الجعفي، ومحمد بن خزاعة السلمي لا سابع له. 6 شو العلماء سبحان الله العلماء هذه السيرة، شو الله تعالى كيحفظ هذا الدين هذا الأئمة اللي راح حروف الأمصار وما خلاو طاقم الكتب والسهر والرحلات، تلو الرحلات عن الأرجل وعن الدواب والمسافات الطويلة. بحثوا قال لك سيدي لقاو 6 ديال محمد بن قدافة، 6 اللي كاينين اللي غادي يتسماو قبل مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكما قلنا
حتى شاع الخبر وتشتهر أن غيخرج النبي آخر الزمان غيكون سميته محمد. أما قبل أن يشيع الخبر هذا الاسم عرف التوحيد. ويقال إن أول من سمي محمدا هو محمد بن سفيان بن مجاشع اللي ذكرنا، هو أول واحد فيهم. ثم إن الله حمى كل من تسمى به أن يدعي النبوة أو يدعي لها له أحد. درنا قاعد تسمى محمد هذا، ما كاينش فيهم اللي قال أنا نبي ادعى النبوة. الله عز وجل ختم على أفواههم، ما كاينش اللي ادعى النبوة، ولا الناس غيشكوا هذا يقول النبي ويتزاد النبي صلى الله عليه وسلم شكون ما ها ما سميته محمد، وما كاينش اللي قال أنا نبي ادعى النبوة، وما كاينش يدعي عليه واحد النبوة قال هذا نبي، كما فعل المجرم ديال مسلم الكذاب اللي ادعى النبوة. قلنا ثم إن الله حمى كل من تسمى به أن يدعي النبوة أو يدعيها له أحد أو يظهر عليه سبب يشكل أحدا أو يشكك أحدا في أمره حتى تحققت الشيمتان له عليه الصلاة والسلام لم ينازع فيهما. قال سبحان الله ما ادعى النبوة هذا استوى عليه، ما كاينش هو ادعى النبوة، وما كاينش شي واحد ما سميتش أوصاف اللي غريبة اللي غيقول الناس ما شي حاجة في أخلاق رفيعة ولا شي كذا ولا شي خوارق ولا كاينش، بقى شي حوض حتى حصل لرسول الله صلى الله عليه وسلم. باب مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولد صلوات الله عليه وسلامه يوم الاثنين. علاش؟ لما رواه مسلم رحمه الله من حديث أبي قتادة رضي الله عنه أن أعرابيا قال يا رسول الله ما تقول في صوم يوم الاثنين؟ فقال ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. علاش قلنا ولد يوم الاثنين؟ في الداري خذ الداري كما سنرى يختلفوا في النهار واش 12 واش 16 واش 8 كاين خلاف. حنا عندنا اثنين بالقطع. علاش؟ حنا نصدق النبي صلى الله عليه وسلم قال بفمه. راجل سولوا اعرابي يقول ابو قتاده رضي الله عنه اعرابي النبي صلى الله عليه وسلم ما تقول في صوم الاثنين؟ اش كتقول الانسان اللي كيصوم اثنين؟ قال ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. يوم الاثنين زدت فيه وأنزل علي، وليت يعني جاءني الملك يوم الاثنين. احنا نهار اللي كنت نديروا فيه عيد الميلاد كنحتفلوا والشمع والحلوى عادات نصرانية، هذه كلها عادات نصرانية. هذا عيد الميلاد وكذا والشمع والطفيل وشحال من شمعة وشحال من كذا. هو الشمع وداروا 71 عام نديروا 70 شمعة. احنا قال حاولت كاع نمشي نحاول نجيبوهم. قال كل شمعة قال لك بسنة وشمعة بعام. هو اللي عنده 60 سنة و70 سنة ومرة مسكين عندها 110 يديروا الاحتفالية. هذا العمر يطول ما نخرجوش. هذه عادات نصرانية. احنا مسلمين عندنا هوية ديالنا، احنا أطهر الناس وأنقى الناس وإحنا مسلمين الحمد لله، احنا أشرف الناس في الدين ديالنا. حافظوا على ديننا، هذوك محافظين على الهم ديالهم، على الباطل شادين فيه بيدين وجههم على الباطل، وحنا الحق خايفين منه. كان حشمانين لا انت من الحق هز راسك افتخر. إذا دير لي عيد الميلاد هذا عادة نصرانية، دير لي خاتم الزواج هذا عادة نصرانية، دير لي الورد ودير المقبرة هذا عادة نصرانية، الورد ودير
المريض في السبيطار عادة نصرانية، عادة نصرانية ما عندنا علاقة بهذا الشيء، حنا ما كنديرش مرضى زكاة. ديروا 1 كيلو تفاح و1 كيلو بان راجل مسكين غادي يموت بالجوع ياكل مرض طويلين ولا حليب ولا وما دي قاعده حاجه بس يغازر الا هذا الدعاء. حتى اللي كاين الزوار ما عنده ما يدي تيقول اخسي تنقلب على من سير بعد زوار ولا ما تراجع. انا خصني على الاقل 1 كيلو ديال كذا ونص كيلو ديال كذا عاد نمشي. وذاك اللي بغى يحج قال لك خصني ما نحج انا حتى نلقى باش نتقدى الناس طواقي هاد العام راه باش تفوت الحج العام 6 شهر واش تفوت تخليها ولا انت حجة تخليها. فقلنا اللي مقطوع به أن النبي صلى الله عليه وسلم ازداد يوم الاثنين كما رأينا في هذا الحديث الصحيح عند مسلم رحمه الله قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. على كل حال أنا بقي إن شاء الله تعالى أسبوع قادم والدعاء إن شاء الله تعالى. بلد ديالنا بلد كريم بلد أمين بلد فيه الأمن والسلام. والله تعالى أن يحفظ أمننا والله تعالى يبعد عن الفتن ما ظهر منها وما بطن. اسمه أخبار واسمه كذا البلاد آمنة وزاكية وفيها إمارة المؤمنين. بس زاكية إمارة المؤمنين بس زاكية بالبيعة الشرعية. احنا كنبيعوا الأمير ديالنا وما يمكنش نموتوا إلا بعهد من مات وليس في عنق اللحى مات ميتة جاهلية. يحافظ هذه البلاد إمارة المؤمنين. الله تعالى يصلح الأمير الله تعالى يشافي الأمير ويوفقون لكل خير وأن يوهنوا بطانة صالحة تكون الخير تتبع عليه ويصلح لي الولد ديالو ويصلح لي الدنيا ديالو كاملة والأسرة كاملة إن شاء الله تعالى ويحفظ بلادنا من الفتن ما ظهر منه وبطن. والله تعالى يكفينا شر الأشرار وكيد الكائدين. الله تعالى يكفينا شر الشيعة الخبثاء اللي كينشروا الظلم ديالهم وكينشروا البدع ديالهم وكينشروا الهم ديالهم في العالم. الله تعالى يكفينا شرهم. اللهم اجعلنا إنا نجعل في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والله أعلم. وصلى الله على سيدنا محمد آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.